مرحبا بكم في لي غورمونديز دو لبنى. الا كنتي اول مره تدخل القناه ما تنساش تشارك وتفعل الجرس باش توصل ديما بالجديد. اليوم غنديرو غاتو غلاسي ولا اونترومي على شكل قلب ديال سيترون وفخوي روج. هاد لونترومي كتكون من بسكوي على شكل مادلين بالسيترون، ان سير دو فخوي روج وموس بالسيترون. الوصفه راها سهله، غير هي كتحتاج ليله كامله باش تبرد مزيان في الكونجيلاتور، دونك خاصكم توجدوها نهار قبل. يلا تبعوا معايا الطريقه والمراحل. اول حاجه غنبداو بلانسير باش نديروه يبرد في الكونجيلاتور. غنحتاجو 300 غرام ديال بوري دو فروي روج، فريز ولا فرامبواز. تقدروا تستعملوا المجهزه اللي كتباع عند مالين الحلوه، ولا نطيبوا 300 غرام ديال الفريز ولا الفرامبواز ولا الفروي روج اللي يعجبكم مع شويه ديال السكر ونميكسيوه. 5 غرام ديال الجيلاتين. هنا عندي ورقات صغار، كل ورقه فيها 1 غرام. بالنسبه لدوك الورقات الطوال راه فيهم 2 غرام في الوحده، و40 غرام ديال السكر. اول حاجه نديروا ورق الجيلاتين في الماء بارد باش يرطبوا. نسخن البيوري مع شويه ديال السكر باش نذوبوا فيها الجيلاتين، ما نحتاجوش نغليوها. نعصروا مزيان ورق الجيلاتين ونحركوها مزيان في البيوري حتى تذوب لنا الجيلاتين ما تبقى فيها تطريف. نوجدوا المول اللي نديرو فيه لانسير. انا عندي هاد لو سيركل غنغطيه بفيلم اليمونتير. لو مول اللي غادي نستعمل هو مول ديال السيليكون على شكل قلب، راه تقريبا قدو فيه 20 سنتيمتر. الا كان عندكم مول كبير راه المقادير خاص تدوبلوهم ولا تزيدوا النص ديال المقادير. ناخذ 2 بابي كويسون، نطراسي فيهم المول. الاول ديال البسكوي اللي خاصو يجي على قد جناب الداخليين ديال المول، والثاني هو ديال لانسير خاص يكون صغر تقريبا بشي 2 سنتيم. دابا عندنا 2 وراق كيف ما قلت، واحد البسكوي وواحد صغير شويه لانسير. بعد ما دازت 2 سوايع في الكونجيلاتور راه لانسيق صح لنا شويه ونقدروا نقطعوه. الا خلينا حتى تجمد راه غيصعب علينا في التقطاع. دابا نرجعوه في الكونجيلاتور وندوزو نصايبوا لا كريم ديال الحامض اللي غتكون هي لا باز ديال لاموس. نحتاجو 2 بيضات، 30 غرام ديال الزبده، 100 غرام ديال السكر، حامضه ونص. نصايبوها دابا باش نخليوها تبرد على خاطرها. ناخذ القشور ديال الحامضه نديروهم نيشان في الكاسرونه. نديرو البيض والسكر ونحركو مزيان حتى يذوب السكر. نعصروا حامضه ونص ونصفيوها باش تجينا لا كريم ليس، ونزيدوهم على الخليط.
نديروه فوق نار متوسطه ونبقاو نحركوه حتى يعقد لينا، راه دغيا كيطيب. نطفيو ونحيدوه من فوق النار ونزيدو عليه الزبده ونحركوها حتى تذوب تماما. غنخليو هادشي على جنب تيبرد على خاطرو ونوجدو البسكوي مادلين. هاد البسكوي كيجي هشيش بزاف وراه ساهل. غنحتاج 2 بيضات، 120 غرام ديال السكر، 140 غرام ديال الدقيق، 4 غرام ديال الخميره ديال الحلوى ولا نص باكيه، 75 مليلتر ديال الزيت النباتي، 50 غرام ديال الزبده دايبه، 25 مليلتر ديال الحليب وحامضه. غنطربوا البيض مع السكر حتى يوليو لينا دي بول. نزيدو الحليب، الطحين والخميره مخلطين، زيتو الزبده، وفي الاخر قشور الحامض. نسكبوا الخليط ديالنا في لاطا اللي غادي تدخل الفران، نكونوا فرشنا فيها بابي كويسون، وندخلوهم الفرن اللي سخناه من قبل على درجه 180 لمده 10 حتى 15 دقيقه حتى يبان لنا الوجه تحمر. كيف ما كتشوفوها هي تحمرات. دابا ملي هي سخونه غادي نعصروا عليها حامضه كامله باش تشرب لينا مزيان، ونقطعوها على شكل قلب بداك البابي اللي وجدنا قبل. دابا ندوزو نصايبو لاموس ديال الحامض. غادي نحتاجو 280 مليلتر ديال لا كريم ليكيد اللي تكون كامله الدسم وتكون بارده مزيان، حامضه وحده، 6 غرام ديال الجيلاتين، ولا كريم ديال الحامض اللي وجدنا قبل وتكون بردات. اول حاجه غنديروا ورق الجيلاتين في الماء بارد باش يرطبوا. غناخذوا قشور ديال الحامض والعصير ديالها ونديروهم في كاسرونه، نسخنوهم فوق النار بلا ما يغلي باش ندوبوا فيها لا جيلاتين. نحركو مزيان حتى ما يبقى لنا حتى طريف، تكون لا جيلاتين تذوب تماما. نزيدو 2 معالق ديال لا كريم، نحركوها مزيان حتى يبدا الخليط متجانس، ونزيدو الباقي. نطربوا بالباتور الكتريك لا كريم ليكيد اللي تكون كامله الدسم، هذيك اللي تكون ناقصه فيها لا ماتيغ غراس تكون خفيفه ما غاديش تطلع لنا لا شونتيي. المهم غادي نطربوها ماشي حتى تولي داك لا شونتيي اللي واقفه، غير تبقى شويه سايحه باش تقدر لا كريم تخلط مزيان معاها. نديروها في لابوشادوي باش يسهل علينا المونتاج. الا ما كانش عندكم لابوش يمكن لكم ديروا ساك دو كونجيلاسيون وتقطعوا ليه الراس من بعد. في مول ديال السيليكون اللي نكونوا درناه في شي طبسيل ولا في شي لاطه، حيت ميمكنش نهزوه وفيه لا كريم غادي يعوج لينا. نديروا كميه من لا كريم نطلعوها حتى للجناب الفوق، تقريبا نعمروا النص ديال المول باش تبقى لنا بلاصه البسكوي ولا نسيغ. نعاونوا بالمعلقه على هذا الشكل باش ما تكون عندنا حتى بولدير وتجينا لا سيرفاس ليس باش نديموليو. نديروا لانسيغ اللي نكونوا خرجناه من الكونجيلاتور، نكملوا بلا كريم اللي بقات، نضربوها على الطبله باش بور شاسي لي بولدير انكور اون فوا، ويلصق لينا لاموس على المول. ونديروا البسكوي من الفوق. غادي نقادو الجناب ديال الكاطو ونلصقوا لا كريم مع البسكوي من الجناب، نغطيوه في الاليمونتير ونديروه في الكونجيلاتور ليله كامله. بعد ما دازت ليله غادي نديموليوها غير بشويه ونقادو الجناب بالموس.
باش يجينا الشكل مقاد مزيان. انا غادي ندير هنا لا بومب فلور ديال الكاطو، كتباع عند لي ماغازان اللي كيبيعوا هادشي ديال لا باتيسري. هاد لا بومب خاصها دار على الكاطو يكون بيان كونجلي، يكون قاصح باش يعطينا لي في فلور. نحركوها مزيان قبل ما نستعملوها ونكونوا موجدين بلاصه فين غادي نديروا الحلوه. باغ اكزومبل نكونوا مغطينها من الجناب ومن التحت بالكرتون، ونرشوها على بعد 30 حتى ل 40 سنتيمتر. بيان سور تقدروا ديروا ان اوتر غلاساج، بيان سور تقدروا ديروا غلاساج ميغوار في اللون اللي بغيتو. ملي كملنا هذا هو الشكل النهائي، فريمون كتجي غزاله وراقيه. دابا غادي ندخلوها للثلاجه ديكونجلنا شويه قبل ما نقدموها، تقريبا شي 4 سوايع. كنتمنى ان هذه الوصفه تنال اعجابكم، ما تنساوش لايك وتشاركوا في القناه. بالصحه والراحه.